القصة مو متعلقة فيني، القصة متعلقة بالعيلة كلها. أنا ما بشبه أي حدا، أنا في 100 قصة براسي حتى أنا ونايم. نحن قدام كارثة. في دول عم تراقبنا وناطرة فرصة لتدوسنا. كل المؤشرات عم تقول إنه بده يزيحني. صار لازم أنهي المهزلة.